الرجل العراقي بصفة تميزه عن كل رجال العالم، واللي هي الغيرة. تلقى الرجل العراقي دائما صاحب غيرة بكل المواقف، مو بس على نفسه. وهذا الفيديو اللي امامكم هو دليل اثبات لكم، فتابعوا الفيديو للنهاية.